الاخر انت اللي جيتي دويتي معايا، la conversation كاينه، كلشي كاين. جيتي كتلحس فيها و كتعاير في ولد بلادك. اذا شكون اللي قواد؟ شكون اللي خاين؟ انت. Normal بغيتي تعاير عشيري، تكلاشي عشيري ونبقى انا وياك خوت، c'est impossible النقش، حيت انت نقش، فهمتي؟ On est fidèle مع الرجال ماشي مع النقوشه. وديدي نخلي لك خريطة في دارك، اذا كنتي واعر غدير شي حاجه، قديتي دير والو، ما تقدر دير والو، ما تخرجش من هذاك الاستوديو اللي دار لك باباك، فهمتي؟ ديدي ناكك فاش ما بغيتي، في الزنقه، راب، في كلشي. مورو تا هو بغيتي تلعب معاه، وسع لك قزيبتك، وتا انا غنوسع لك قزيبتك، وال track تحيد وغادي نقص منه la partie ديالك، فهمتي؟ ونخلي la partie ديالي حيت ضربت فيه تمارة. اما انت ما تسالش، ما كتعرفش ترابي اصلا، كتبقى تنبح هاو هاو هاو. حشمت نبدا نسمع بنادم دابا les pistes ديالك كيفاش مصيفطهم، حتى الفيديو كيفاش مصيفطو، كتقول لي عافاك شو كيفاش دير. وانا غنلوح النهار الاول اللي جيتي دويتي معايا باش عرف بنادم اش كاين، فهمتي؟ Normalement ملي تبغي دير شي حاجة ما تمشيش تشكم، ما تمشيش عند البوليس. علاش مشيتي شكمتي بديدين النقش؟ المهم سدو هاد الموضوع. Maroc Algérie خاوة خاوة، on est la gang. نيتك كتقول هكاك، اش من نيتك سميتك كتنبح. او ايه، شحال من piste ديالك حيدتها في الميكساج؟ شوف انا غدا ان شاء الله في الصباح نسمعهم la partie ديالك كيفاش داير وكيفاش رجعتها انايا. وباقي عندي كلشي الحمد لله، باقي ال projet كامل.